يوه يا الدنيا يوه، من بعد كان داري عامرة يا ولا داري خالية، يا حتى كسوتي ما كانش اللي يطويها لي. يا درك لا الباتول لا زهرة، يا الباتول كاع قلبت عليا وجهها، يا بقيت نمشي ندخل ندق عليها حتى في الدار وما تردش عليا. إيه واش غادي نقول لكم، يا الدنيا دوارة، يا قال لك لا يغويك جديد وتفرط في البالي. mais ما نعرف كاع كي ندير لحريرتي مع زهرة كاع، يا واش نعيط عليها ولا كي ندير. يا مالك يا زهرة، يا تباني ما بغيتيش تدخلي خير، يا زيدي زيدي خلينا نفطروا وناكلوا شي حاجة، يا وندير لك شي عصير يرد فيك حتى شوية ديال الجهد، يا وانتي تباليتي صفاريتي ياك لاباس. لا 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 آيو، يا هذا مول المطعم ما كنحملو ما كنقبلو، يا واحد السنداف، يا واه هذاك الشيء علاش، يا نمشيو اختي لشي مطعم واحد اخر، يا ثم ناكلو ونشربو، واش جابنا هنا عند هاد الصلقوط. يا سبعي نقول لك يا زهرة، يا فوتي فوتي خلينا نفطرو، يا انا دايما كنجي هنا، ايوا خليه يزعق حتى يشبع ويسكت، يا ليه اليوم شتي غا هو اللي كيزعقوه، يا ليه راجلك ما كانش يزعق في وسط دارك، يا زيدي زيدي وديها في راسك، يا اللي ضحك معاك حتى انت ضحكي ولعبيه، يا قولي يحيى العروبي، يا وصاي عليك ذاك المرة وكدير راجلك. يا هاني قعدت اختي، يا ولكن يا اخر مرة تجيبيني هنا، يا سمعتي ولا انا ما بغيت عواصر من يدهم، يا نشرب فيه السم من يدهم هما، ايوا سمعتيو، يا انا ما ديري لي لا عصير لا والو، شربي انت فطري ويتقعدي يلاه نروحو. لا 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 تشربي لا تاكلي، يا غادي ندير لك غير كاس حليب، يا واه وشي حويجه معاه، انا غادي ناكل ونشرب، انا لا ما قديناش للدار، يا اما فين ما نبغي نخرج تقول لي رجليا يا راسي، يا اليوم بعدا درت بيك السبه خلينا نخرجوا ندوروا شويه، يا راني قلت لها نمشي زهره. يا لا لا بونديه شكون يقد عليك، راني عارفك يا اختي، راني عارفك، يا راني تا انا غادرت لك خاطرك، يا ما فيا لا يخرج، يا راني مهلوكه ما قاده شي. يا ربي السلامه هذه راها هنا، يا عيدي بالله مش الرجيم، نوضي نوضي نروحوا. شكون هذه اللي راها هنا؟ خلعتيني يا زهره، يا واش هاد الشهقه شكون دي؟ يا عيدو بالله من الشيطان الرجيم، يا فين ما مشيت لقيتها كالبروسي. حا ويلي انا هادي صافي حماقت هي واختها، واش راهم يديروا هنا عندي في المطعم؟ ايوا صافي قال لي عاود نسربي على هذه واختها، والله من يدي لا شربتوه، خليني نعيط له هو يجي يسربي لهم. ايوا داك ما بقى، انا غنقول لهم انا غير كنتخلص ما كنسربيش. يا سمعي انتي يا ديك قليلة الحيا، يا فين ما مشيت لقيتك، يا بحال شي بروسي ديال الجدارمية الله يستر، يا تابعني. يا سمعي جيبي لنا واحد الكاس ديال القهوة، يا وجيبي لنا شي فطور يكون فاعل تارك، يا سمعتيو، يا ردي بالك تكون شي حاجة ناقصة، يا اليوم نقلب هذا المطعم بقى يا سفالة على عفاله، سمعتي ولا؟ ايوا هنا شي منك، يا بقات غا تحمر الشنايف، الله يحطها عليك، راكي تخدمي ولا ديري الاستعراض؟ لا لا حبيبتي راكي غالطة، وزيدون هضري غير بالادب معايا والاخلاق، ماشي هذه هي الهضرة ديال بنات الناس. انا ما كنعطي لا قهوة ما كنوجد فطورات، انا هنا غير كنتخلص، راكي عارفه انا مولات المطعم، ايوا ضروري غير كنتخلص. علاش انا كنسربي على الناس؟ نسربي على اللي يسوى واللي ما يسواش. ايوا روحي روحي تجلسي حتى تنزقي القرصون هو يجي غادي يسربي عليكم. ايوا صافي داك ما بقى ليا. يا صافي يا كملتي من احمد، يا درك ولا لك مول المطعم. يا ودي واش غادي نقول لك، هذا هو حاس القطاط، يا يحسبوا راسهم كاع مالين الشي. يا مي كنتي في داري كنتي مولات الدار، يا ومنين جيتي للمطعم ديال سيادك وليتي مولات المطعم، يا مازال تشوفي فين غادي تولي تاليتك السلقوطه. ويك ويك يا عباد الله، حطت الباطل على اختي والله لا خليتها فيها اليوم نكدك. هياك ها وليتي تردي الهضرة على اختي، يا ودي هاد السلخه، يا باش تعاودي تهزي عينك في لالياتك، يا ما تسربيش. واش راكي ديري هنا؟ ياك تسربي غير الرجال، يا النساء لا، يا ما كاين عندهمش الفم ما يمسخك. والله لا قعدت فيك، ها هي الا ما شكيتش بيك انت والسلقوطه ديال اختك وشموليه، سمعتي ولا باقي فيكم احمد؟ باقي فيك منين فركت اختك واحمد؟ ايوا هضري. انا يا لاله فركات وديت نصيبي ديال الفلوس، ما تتابزوش معايا انا وتنشفوني. روحي مشي تشوف فاطمة اللي كانت ضرتها، يا لالا هي اللي عطاتني الفلوس وقالت لي سيري فركتيهم، الله يفركت عشكم ان شاء الله يا السلالة الخانزه. ايوا غادي تشوفي الا ما جبتلكش البوليس. واش راكي تقولي؟ عاودي عاودي واش قلتي يا فاطمة؟ يا ويلك يا زهره مشيتي فيها، يا شتي الضربة من جاتك، يا دايما كنت نقولها لها. شتي نقول لك الا انا خليتها فيك انت واختك يخليها فيا ربي. ايوا غادي تشوفي فين غادي نبيتك وفين غادي نضلك. يا واش داك يا آية؟ يا يدك طويلة يا لالا، انا بعدا قلت غادي تكتلي المراة يا لالا، واش عداك عليها؟ يا تسربي ولا لا تسربيش؟ يا من الاول قلت لك نبعدو ذاك المطعم، يا كديري غير شغلك، يا مشات تشكي بيك، يا ودخلنا الحبس، يا والديك يا والديك، يا هادي التالية لينا مع امه، يا ودير لنا الشفايه قدام يا الزنقة. يا سمعي نقول لك يا تمشي وسكتي وانتي شحال خايفة، هذاك الخوف ديالك هو اللي وصلك هنا. يا والله لو كان كنت بحالك يا غلاف وقلت فيها ضربه كاع ما كنت معاها في الدار. ايوا سمعتي يا عيانه، اسكت اسكت الله ينعل بوسكت. ايوا تمشي تشكي حتى انا نهضر على حقي، حتى انا نقول لهم اللي ما قالته وراه عندي تصاورها. ايوا خلي السلقوطه تهضر، يا تشوفي فين غادي نصبحها ونضللها، يا نوريها تحسب راسها تخوفني، يا راني ساهله لها. يا انت داك الخوف ديالك يا ليها طفرتيه.